السلام عليكم. ايفون اكس ماكس في مشكلة باللمس مثل ما نلاحظ. بالبداية حنفتح المذر بورد، نفصل طبقات البورد ونلاحظ الطبقة السفلى والطبقة العليا تحت الميكروسكوب. الآن البري هيتر مضبوط على درجة حرارة 180 درجة. بالبداية الطبقة السفلى حشاهد المذر بورد فاصل أو لا. بعض الأحيان يكون من هذا الجانب بالقرب من قاعدة السيم كارت. هذا المكان بعض الأحيان يكون فاصل، فلحظة أوكي تمام. للجانب الثاني تمام. في مجموعة نقاط خالعة من الطبقة البلالة. هاي مجموعة النقاط، هاي نقطة رقم 1 خالعة من الطبقة، هاي نقطة رقم 2 تمام، هاي نقطة أيضا، هاي النقطة. إذا مجموعة نقاط خالعة من الطبقة الأعلى، طبقة المعالج. خلينا ننتبه لطبقة المعالج. نعم بالفعل، لاحظ هذه النقطة مفقودة، هاي النقطة أيضا مفقودة، هاي نقطة أخرى مفقودة. خلينا نشوف النقاط على المخطط السيجماتكس. 1 2 3 4 5. هاي النقطة رقم 1 مفقودة، اضغط عليها. Power Management Unit to System Called Reset Low. خط متصل بين IC Power معالج التطبيقات. Baseband 20 GSM، إلها علاقة بدائرة الشبكة. البيسباند، نعم الجهاز متوفى بدائرة الشبكة بالفعل. اللي بعده 1 2 3. هاي النقطة أيضا أكورن، إلها علاقة باللمس. أنالوج ديجيتال كونفرتر، هذه إلها علاقة باللمس أيضا، موفى اللمس. بعد ذلك أعبر 3 نقاط 1 2 3. وهذه النقطة whole case always on process. إذا 4 نقاط مهمة، خلينا نوصلهن ونرجع.